السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه صحيحة؟ كي راكم مع البرد؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. ومرحبا بكم معايا في قناة حداقات فاطمة. وتنشكر بزاف بزاف الناس كاع اللي دخلوا معايا، اللي دخلوا لعندي جداد ولا اللي ساندوني من نهار البدايه ديال القناه ديالي. تنشكركم بزاف بزاف، لا على التشجيع ولا على على التعليقات ديالكم زوينين. وشكرا بزاف، وتنقولها من قلبي الخالص شكرا بزاف بزاف بزاف. مهم ان شاء الله غادي نحضر معكم عصير سحري، والصراحه كيجي زويون وتيجي غزال بزاف، ونتمنى تجربوه. وما فيه شي زعما ما فيهش المقادير بزاف، هذا كلشي كاين في الدار. وبسم الله غادي نبداو. المهم غادي نحتاجو عندي عصير ديال الحامضه كبيره، وحكيت القشور ديالها، وجوج فرماجات مثلثين، اولا اللي عنده فرماج مربع يديرو ماشي مشكل. عندي واحد الياغورت ديال الفاني، عندي 3 ديال المعالق ديال سنيده، عندي واحد الساشيه ديال الفاني، وعندي نص سيطرة الحليب. يلا بسم الله نبداو. تناخذ الخلاطه ديالي، غادي ندير فيه الياغورت، غادي نزيد الفاني، السكر، غادي نزيد الفرماجات. والصراحه غير جربوه راه كيجي زويون. نزيدو الحامض ديالنا، العصير ديال الحامض، قشورة الحامض، ونزيدو الحليب. بسم الله. صافي غادي نخلط هادشي كامل مزيان مزيان، ومن بعد غادي نرجع معكم. من بعد ما خلط العصير ديالي مزيان مزيان، غادي نخويه في الكؤوس ديالنا ديال التقديم. المهم انا درتهم في الكيسان، غادي ديروهم في الكيسان ديال التقديم، وغادي ندخلهم للثلاجه، وان شاء الله تيوجدوا تيبردوا نولي نرجع معكم. العصير ديالنا ملي تنخرجوه من الثلاجه تيعزل لنا، ديك الكريمه كتعزل للفوق والماء تيبقى لتحت، والصراحه تيجي غزال بزاف بزاف. المهم انا قدمته شويه ديال، المهم التقديم على حسب كل واحد وشنو تيبغي.
بالصحة والراحة. تيبغي وشكرا بزاف. تيكون بسم الله. هانتوما صراحة كيجي غزال ومذاق رائع. بسم الله. والله الا الصراحة غزال بزاف. غير جربوه وردوا عليا، والى اللقاء.